في صباحة العيد نكونوا متوحشين قهوة حليب تاع الصباح. اليوم جبت لكم كابوتشينو بزاف هايل، ساهل وبنين. واش نقول لكم؟ غير باليد تطلع هذه la mousse وهذه البنه تاع هذا الكابوتشينو، اللي يشربها عندكم راح يقعد حاير في البنه. ويقعد له في الذاكرة هاد البنه، هذه حقيقة. يلا تشوفوا كيش رايحين نديروها. اول حاجة عندنا 100 غرام تاع السكر و50 غرام تاع الكاكاو، نزيدو معاها مغرفه كبيرة تاع القهوة سريعة الذوبان. وهنا عندي Fondélice crème fraîche 35% matière grasse اللي كانت تحكي لكم عليها ميمي. اللي حطينا فيها كاس هذه la crème fraîche راح تطلع غير باليد، ni mixeur ni batteur. هنايا خدات دارت غير باليد، يعني هنايا بال fouet راهي تطلع في هاد la crème fraîche مع يعرفوا بلي قهوة سريعة الذوبان ثاني تطلع كي نميكسيوها، يعني كان mélange بزاف هايل مع الكاكاو. ميمي ما درتيش كاع معاها مجهود. 3 دقائق تطلع لكم غير هكذاك، طلعوها بال fouet راهي طلعت une mousse. شوفوا كيفاش راهي طالعه، الله الله. هذه يقدروا يقدموها موس للناس اللي يحبوا القهوه، يعشقوا القهوة والكاكاو، تجي بزاف هايلة. هنايا عندي نص لتر تاع الحليب، زدت لها هنايا la crème fraîche اللي هي 4 ولا 5 مغارف، نحطوها في ال micro-ondes تسخن ونقدموها هكذا كيما راكم تشوفوا مع هاد la mousse. واش نقول لكم، ما تسحقوش كامل القهوة بهذه الطريقة، راح تقدموا قهوة حليب ولا اروع منها ما كانش. نقول لكم جربوها واعطوني رايكم في هاد الفكرة الهايله اللي تقدر تكون la mousse.